الحمد لله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، حمى التوحيد وسد كل طريق يوصل إلى الشرك، فأظهر الله به دينه على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها المسلمون، إن بني الإنسان حين يضلون عن سبيل الله يتخبطون في فوضى التدين ويغرقون في ألوان الشرك وأوحال الجاهلية. ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وإن البشر عقولهم قاصرة عن أن تدرك طريق الصلاح بمفردها أو تستبين سبيل الرشاد بذاتها. إنها لا تستطيع أن تجلب لنفسها نفعا أو تدفع ضرا، فلا يرتفع عن النفوس الشقاء، ولا يزول عن العقول الاضطراب، ولا ينزاع عن الصدور القلق والحرج، إلا حين توقن البصائر وتسلم العقول بأنه سبحانه هو الله الواحد الأحد الفرد الصمد الجبار المتكبر، له الملك كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإن تحقيق التوحيد يحتاج إلى يقظة قلبية دائمة تنفي عن النفس كل خاطرة تقدح في عبودية العبد لربه، وتدفع كل خالجة شيطانية في كل حركة أو تصرف، ليكون ذلك كله خالصا لله وحده دون من سواه. هذا وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة عليه. فقال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن وذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.